العباد اللي تقول الثورة نجحت. C'est vrai، الثورة نجحت. صحيح فما عباد قالت انه ثورتنا فشلت، اما راهي ما تعنيش معناها الصورة نتاعها تو. اذا كان انتم تو ما تحكوش مع تونس، الشباب اللي كيفي معناها ما يشجعش الثوره، راهي مش تكون اسمها ثورة جملة. C'est vrai، احنا معناها باللي تخدم ما تقول ما خدمناش، اما كشاب عندي نظره انه تونس باش تتطور.